السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف راكم الدراري؟ مزيانين داخلين مع راسكم كلشي هو هذاك. مرحبا بكم في القناة ديال طاريك لاتينو فلوق. بحال دايما كنتمنى الدعم ديالكم للقناة ديالي في حقكم الجديد في الجديد. حاليا كما كتشوفوا ها انتم فاين هنايا، انا في بيرو تقريبا في البحر. هنايا كاين عندهم واحد المرسى، جبرت حدا المرسى كنا نضربوا شوية ديال الحوت. اوكي كنا ضربنا الحوت شوية، كنا نتعرفوا شوية على الثقافة ديالهم كيفاش عاملين. ها هما هنايا كيبيعوا الحوت، ها انت الحوت عندهم على الجهد. نمشيو نكتشفوا براسنا، كنضربوا شوية ديال العنب وغنشوفوا العالم الرياضي كيفاش عامل هنايا. ها انتم ها المرسى، ها هما عندهم البراكوس المعين. قربوا لي شي شوية نتمشاو. واحد الحاجة بعد الدراري، تحية لخوتي المغاربة، المغاربة ولا الجزائريين ولا العرب داخل الوطن او خارج الوطن ديالهم. اوكي كنتمنى الدعم لكم القناة ديالي. واحد الحاجة اخرى باغي نزيد الدراري، الدراري اللي عايشين في امريكا اللاتينية الرجال، الدراري اللي خدامين على راسهم رجال، الدراري اللي عايشين العذاب حتى هما صبروا، يكون الخير ان شاء الله يا ربي. ما كنطيحوش المعنويات من الدراري حنايا، اوكي ما نطيحوش المعنويات ديال حتى شي واحد. نتمناو الخير للمغاربة كاملين الحمد لله. واحد الحاجة اخرى، المهم جاوني شي ميساجات كيقول لي كاين بنادم كيبقى يهضر ولا يتشفى شي واحد ولا المهم اي واحد. الدراري اللي احسن الدراري ما بقاش بنادم يتشفى في بعضيته، فهمتوا؟ تشفى فيا نتشفى فيك، نتمنى بنادم كل واحد يتمنى الخير من بعضه، فهمتي؟ شي الا كنتي قلبك مزيان ربي يسهل لك وعلاقتك مع الناس مزيان، الا كنتي قلبك قبيح عمرك مع الطفرة، فهمت؟ غتبقى la vie ديالك كاملة في اللور، غتبقى دايما في نفس البلاصة، فهمتي؟ غتبقى حياتك كاملة في نفس البلاصة. وهادي الدراري كنحاول ننصح بها الدراري. الدراري كيف راكم مزيانين؟ عرفتوا وانا جيت واحد التبحيره يا سلام والله العظيم. هي هذيك جينا قلنا نستغلوا شي شوية، نضربوا شوية التباحر، راه عندهم الصيف هنايا والله العظيم. شوف العالم، شوف الناس كيلعبوا الجاينب. وقولوا لي بالصحة الدراري، والله العظيم راكم عزازين عليا. احسن حاجة واحسن والتباحر يا اخي. راه بحر الشهر، بحر في المغرب الصيفية درجه البحر شهر 12. والله العظيم العالم والله تعالى ما قلت. المهم تحياتي لكم خاصة الدراري ديال المقاتلين، الدراري اللي كتلوتشار وما كتبكيش. اوكي عندهم هاد البلاصة هادي كيفاش كتشوفوها هي، ها العالم، ها البحر، ها انتم سيري شغله. هاد العام هذا دراري ديال السفر سبحان الله والله العظيم. هاد العام هذا ديال السفرية. اي والله تحية للناس اللي كتدعمنا، دعم القناة ديال طاريك لاتينو فلوق. يلا نمشي نشوفو كاين شي حوت، كاين شي سردين، كاين شي شطون، كاين والو. غنشوف واش كاين شي حاجة. دابا بنادم كيسمعني كنهضر يقول هاد خانا اش من اللغة كيهضر، ما هي لغة هاد خانا هذا اللي تيهضر بها حاليا؟ ها الباركوس، باطيرات، ها الترينيات، ها الجهادي. سبحان الله كتفكرني، قول فين كتفكرني، في المغرب ملي كنت في العرايش. اي والله انت احسن حاجة هو بنادم يستنشق الهواء النقي هيدا، كضرب العنب. ها los marineros، الناس ديال البحارة. ها هو الطائر ديال النورس كيصيد الحوت. اوكي كما كتشوفوا الدراري شي اثنين هنايا باش ندوز شوية ديال واحد عندي شي بركة، قول تقريبا شي سيمانه ولا شي جوج سيمانات. جينا مور ديك الماكينة، داك الدري ديك التركي اللي عمل معانا معاملة الرجولة، فهمتوا؟ كاين الدراري وقفت معانا، الرجال اللي كيوقفوا معانا. تحية للناس ديال الدراري اللي في امريكا اللاتينية كاملين، فهمتي؟ الناس ديال اللي عايشين في بيرو ولا اللي عايشين في بوليفيا ولا اللي عايشين في اوروغواي ولا اللي عايشين في البرازيل. تحية لكم اخوتي كاملين، فهمتي؟ دعيونا الدراري بالتيسير، حنا كنتقاتلوا، كنحاولوا نتقاتلوا. كل واحد شوف ربي، كل واحد ربي مكتب عليه كيفاش كيعيش، فهمتي؟ اي والله. والله يسهل على الدراري كاملين، الدراري ولا وقفنا لا شي واحد، اقسم بالله. ان كنت في هذا الفيديو هذا كنت باغي نهضر في واحد الموضوع، وديك الموضوع صراحة غيرني ولحقوني شي ميساجات مع شي بنادم ما تتخربق وصافي. بنادم ملي كطيح في la merde كتجيب شي نهار كطيح في شي موقف ولا في شي حاجة كتكون في ضعف، في ذاك الضعف كتحتاج ناس، وديك الناس ملي كطيح كتحتاجهم كيعاونوك، وديك كيعاونوك يبقى يهضروا كيقول لك حنا عملنا معاه، حنا وقفنا معاه. لا لا الدراري صراحة والله العظيم اللي طيح في la merde ولا شي حاجة ما يوقف، نتمنى من الله ما يوقف على حتى شي واحد، فهمتي؟ هذه هي الهضره، بنادم راه يهضر راه يهضر، فهمتي؟ الهضرة فيك راه الهضرة فيك، والله ما تفلت وليدي. OK، هادشي اللي كاينه، وكنتمنى الدعم ديالكم القناة ديالي، ان شاء الله يكون الخير. حنا باقيين هذا اول فيديو دابا حاطين لكم هنايا في الاخر، يعني في بيرو، ومن بعد ان شاء الله يا ربي غادي نمشيو لشي بلاصة اخرى نشوفوا، غنمشيو نقيسوا المأكولات ديالهم، العالم ديالهم. OK، يلا، ونتمنى الخير والدعم ديالكم، نتمنى الخير لخوتي المغاربه، وتهلاو في راسكم، والسلام عليكم.